احلى جمبري بصوص البتر فلاي هتدوقوه في حياتكم بجد. شايفين الحلاوه تحفه والريحه تجنن. يلا يا ايلين دوقي وقولي لي رايك. قولوا يا مامي الجمبري حلو قوي. ايه رايك يا ايان؟ حلو قوي. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني. النهارده جايه لكم بطريقه الجمبري بالصوص البتر فلاي. هعمله لكم احسن من المطاعم وهيبقى زي الزبده وهيدوب في بقكم. اول خطوه بنعملها مع الجمبري بنحطه في زبده او زيت عشان يتشوح، ومنعا بقى لزيوت كتير او زبده كتير زياده عن اللزوم او يتحرق مني، فقررت استخدم اير فراير كاسل وهقول لكم ليه. اول ميزه في اير فراير كاسل ان هو فيه 8 برامج وفيه شاشه رقميه، ده غير كمان ان الشاشه بتاعته تاتش وسهل ان انت تجيبيها على اي برنامج بسهوله. هقول لك ايه ولا ايه، ده هو 1700 واط والتايم بتاعه قابل للتعديل كمان، ده غير خاصيه الحمايه ضد الحراره الزايده، اذابه سريعه للمجمدات، الارجل بتاعته كمان منع للانزلاق، زي ما انتم شايفين بيشيل 6.5 لتر، يعني حاجه ممتازه. ده غير كده كمان ان الحله بتاعته سهله جدا ان انت تشيليها وتنضفيها بكل سهوله. الحلو كمان ان هو عليه ضمان سنه. ويلا بينا بقى نبدا وصفتنا بجمبري صوص البتر فلاي، هيوديكم في حته ثانيه. اول حاجه هبدا اعملها عشان نخلص منها الرز. نزلنا ببصله كده في شويه زيت، انا عايزه البصله توصل للون ده، وهقوم نازله بالرز كده. بعد كده هقوم رشه الملح زي ما انتم شايفين كده. حطيت الميه بتاعه الرز، هسيب بقى الرز يستوي ونخش بقى على الجمبري الخطير. انا كده رصيت الجمبري اهو بعد ما حطيت عليه الفلفل الاسود والملح. هنرش بقى رشتين زيت كده عليه وندخله على طول بقى في الاير فراير. انا دلوقتي هختار برنامج الجمبري وهنبدا تشغيل الاير فراير. بسم الله. يلا بقى نعمل صوص البتر فلاي. اول حاجه هنحطها السمنه، تاني حاجه هنقوم جايبين الثوم المفروم ده، هنقوم نازلين دول 3 ليمونات، وجبنا كريمه الطبخ، هنقوم حاطين شويه هوت صوص كده، هنقوم نازلين بصوص المستردة كده، نحط شويه زعتر كده تكون الوصفه بتاعت الصوص انتهت. طبعا الجمبري بتاعنا الجميل استوى في اير فراير كاسل. عايزه اقول لكم يا جماعه اللهم بارك، عمري ما هقدر اطلعه بمستوى السوا ده ولا بالحلاوه دي في النار العاديه. هنا مستوي ونضيف وصحي 100%. احلى لحظه في حياتي ان احنا نرش عليه كده. بجد انتوا مش متخيلين، انا قلبي بيرقص والله العظيم. 3 احلى جمبري بصوص البتر فلاي هتدوقوه في حياتكم بجد. شايفين الحلاوه تحفه والريحه تجنن. تحفه والله انه بيدوب في البق. ندوق بقى الجمبري بالرز. بصوا الحلاوه. الله الله يا بنت يا زينبولا على الاكل الخطير. الله. يلا يا ايلين دوقي وقولي لي رايك. قولوا يا مامي الجمبري حلو قوي. ايه رايك يا ايان؟ حلو قوي. وبس كده نكون خلصنا فيديو النهارده مع طريقه الجمبري البتر فلاي.